إلى كربلاء. وحق جدي أنا عطشان. انا اريد اتخلص منك وانت تقول لي عطشان. بس اريد اعرف ليه جاي يسوي وياي هيك؟ يعني اكرهك وموتك احسن من ظلتك قدام عيني فوقعت تخرب بيتي. ما طيب ما فدوة. من امك باقر؟ انت امي. ايش قد حلوة كلمة يمه من حلقك، جيت منتظرتها من زمان. شنو تريد بعد امك؟ اريد ماي. صار بعد امك، هسه اروح اجيب لك. اشرب اشرب بعد امك، اشرب مي. ولا بتضحك علي؟ بعد ايش تقول لي يمه؟ عقب ما تريد تخرب بيتي، عقب ما خليت ابوك يعيرني انا ما اجيب له اطفال، تريد مي مو؟ اصبر لي لحظة. تريد مي مو باقر؟ انتظرني قد شوي وانا اعطيك هسه مي، اعطيك مي بارد. حبيبي فدوة بس رد عليه، تعال شوف ايش سويت بابنه. اذا على ابنه بسيطة انا احلها، بس رد عليه. شوف ايش سويت بابنه، هسه راح اقص لك صورة له وشوف.